السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك اخر مرة كنا بقينا في هذا لو ترافاي هذا. كنا هضرنا على كومون انسيري ان ايماج، شفنا كيفاش كان انسيريو ان ايماج بلا باليز اي ام جي، وكان سبيسيفيو لاتريبي ديالها اللي هو سورس اس ار سي. شفنا كومون فير كومون شونجي الفونت ديال ديال لو تكست. يعني مثلا سترونج باش كنديرو اونغرا، و مارك pour faire la surveillance sur un texte. شفنا comment ajouter un titre H1 H2. donc comme rappel شفنا comment dessiner واحد la ligne. دابا pour le moment بغينا ندوزو للمرحلة الثانية. بغيت اولا بغينا نتعلمو كيفاش نرجعو لو سيت ديالنا بهذا الشكل هذا. هنايا غادي في هاد الحصه هادي غادي ندخلو شي شويه للسي اس اس اللي هما لي في دو ستيل اون كاسكاد اللي كان نتحكموا فيهم بلا ميزون فورم لا ميزون باج ديال السيت ديالنا. قبل كل شيء خصني نشير لواحد المساله اساسيه كتذكير. بالنسبه كاينين جوج ديال انواع لي باليز كما قلت الحصه اللي دازت، هي ان الباليزون بير هما اللي كيتفتحوا. مثلا بي كنفتح لا باليز هذه كتسمى ان باليز، كندير لو كونتوني هنايا اما ان تكست ولا ايماج ولا شنو باغي ندير، وكنسد لا باليز. ديما كتفتح لا باليز، باليز اوفرونت باليز فيرمون. وكاينين لي باليز اورفولين بحال مثلا بي ار، بحال مثلا اي ام جي، هادو ما كيكونش فيرمونت اوفرونت. كنسدو لا باليز اوتوماتيكمون قبل من يعني في لافان ديالها بهاد سلاش، هي كنقصد بها كنسدو لا باليز. كاين واحد التصنيف اخر دوزيام كلاسيفيكاسيون ديال لي باليز، كنقولوا بان واش التايب ديالها ان لاين، لو تيب ديالها واش ان لاين، يعني ما كترجعش للسطر، ما كديرش ان روتور على لي. بحال مثلا سبان، هاد السبان شنو الدور ديالها؟ مثلا عندي ان تكست باغ اكزومبل، بغيت غير هاد ولا نرجعو لهاد، بغيت غير هاد الكلمه هادي ديال سيت مثلا تكون اون اوتر كولور. عندي جوج ديال الطرق باش نديرها. بوغ لو مومون كاينين جوج ديال الطرق. شنو هما؟ رجع للكود ديالها. دونك هذا هو الكود ديالها، دونك ها هو مون سيت. دونك ما بغيتش نرجع للسطر، دونك كنجي لهنايا وكندير واحد سبان وكنسد سبان هنايا. مغاديش يكون اولا غوتور على لين، انا نجي اكتواليزي ما غاديش نلقى ان غوتور، يعني باقيه كما كانت. حاجه واحده اخرى، لحد الان ما درنا حتى شي حاجه. عاد ديك الساعه في قلب هاد السبان كنديرو مثلا واحد لو ستيل، مثلا نديرو واحد لو ستيل، مثلا كنديرو ستيل بحال هكا، كنفتحو الدوبل كوت نسدوها، كنديرو مثلا بغينا كالر دو بوين، بغينا ريد حمر صافي. نسجل كونترول اس، اكتواليزي لا باج. دونك هادي طريقه، و تا فونت كتلعب نفس الدور. دونك بوغ لو مومون باش ما ندخلوش في التفاصيل ديال لي في دو ستيل دابا نيت، دونك نخليو هادي ابار. غير بغيت نقول لكم بان هاد النوع هذا ديال لي باليز كاينين بزاف. لي باليز بحالهم ما كيرجعوليش للسطر. دونك سترونغ فونت يو يو هادي بوغ اندرلاين، الا بغيتي تسطر على شي حاجه غير كتونكادري ديك لو تكست بهاد يو. بحال مثلا هنايا بغيت نسطر مثلا على هاد مون سيت نيت، غندير مثلا يو وغادي نمشي مور مون سيت وغادي نسد ديك يو، نرجع اكتواليزي فوالا. دونك مكيرجعش للسطر، غير كتطبق على لو تكست اللي راني خدام عليه. النوع الثاني هو لو تيب بلوك. لو تيب بلوك شنو هو؟ يعني الا درتي هاد لا باليز هادي اوتوماتيكمون كدير واحد الغوتور على لي اوتوماتيكمون، داكوغ. بحال مثلا ديف. شنو هي هاد ديف؟ ديف هادي كدير واحد الكونتوني، هي كتسمى كونتينر، يعني بحال كونتونور فين كتخبع لو تكست ديالك. باش تفهموني اكثر ناخذ هاد ليماج هادي
فوالا. مثلا ممكن الا بغينا نهضروا على لي ديف، مثلا هادي سوتين ديف باغ اكزومبل، هادي سوتين ديف، هادي سوتين ديف. يعني البلايص اللي غادي دير فيهم الكونتوني ديالك كيكونوا سون دي ديفيزيون في لاباج، دي ديفيزيون. انما فيت اتونسيون بالنسبه للهيدر والفوتر، هادو دي باليز كنكتبوهم هكا، هيدر وفوتر، حنا نشوفوهم ابخي. دونك قول ديف كترجعني ستار بي باراغراف كذلك. دونك باراغراف ديجا خدمنا عليها. اون فوا دير مثلا باراغراف باغ اكزومبل سافوار كيكون مثلا نسد هاد الباراغراف هنايا ونولي نفتح باراغراف واحد اخرى. دونك هادي باراغراف هي وهادي باراغراف. دونك غير زدت باراغراف صافي غادي تكون غوتو غالاري. دونك الا جيت اكتواليزيت غتلاحظوا بان غوتو غالاري. نفس الشيء بالنسبه لديف، بالنسبه لي زوت كاملين. نحيدها. دونك اعيد. دونك كاينين جوج ديال التصنيفات، دو كلاسيفيكاسيون كنقولوا اما لي باليز بير اون بير ولا اورفولين هضرنا عليهم، او لا دوزيام كلاسيفيكاسيون كنقولوا ان باليز دو تيب ان لاين ولا دو تيب بلوك. يعني ان لاين دون لا ميم ولا سور لا ميم لين، بلوك يعني كي في ولا كي اوبليج ان روتور على لين. دابا ندوزو بغينا نصوبو هاد بحال هاد لو سيت هذا. دونك نخليها دوزيام بارتي